السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bon، الفيديو هذا درتو على جال كاين طلبة سقساوني، قالوا لي كيفاش دير enregistrement audio في وسط fichier PowerPoint. تسمى حب يقول يعني ال fichier PowerPoint تاعك او يمشي وانت راك دير في l'enregistrement audio، c'est-à-dire راك دير في l'explication تاع ال PowerPoint تاعك و même temps PowerPoint او قاعد ي enregistrer في ال audio، باش من بعد تبعثو par exemple les jurys ولا تبعثو في séminaire ولا. سهلة خلاص. عندكم الفوق هنا تلقاو slide show، ولا en français راكم تلقاوها diaporama. Diaporama هاي ليك هنا تلقاو diaporama، بعد دير record، ها record، ولا en français تلقاوها enregistrement، enregistrer. Cliquer ودير الاولى record from cue slide. Bon، هنا تلقى deux options، بصح هذه للناس برك اللي عندها la version récente تاع l'Office. كيما انا عندي version 2019. هاي ليك 2019، donc فيها même la cam، يعني تقدر t'enregistrer même دير فيديو ليك، تسمى دير cam، cliquer على cam ولا audio كيما تحب. Donc لا تحب دير la cam cliquer على cam، ولا تحب دير audio برك نحي la cam. بعد cliquer هنا record. درك تقدر تبدا تهدر، préparer speech تاعك، حطو قدامك وبدا دير l'explication، chaque diapo دير لها l'explication تاعها ومن بعد تفوت تخلص diapo، تزيد تفوت diapo deuxième، قاعد تهدر. Voilà، حتى تخلص كل diapo دير لها speech تاعها. كي تخلص cliquer stop، سكر. Bon، بعد تلقى كل diapo فيها audio. ها دوك ن cliquer نلقى la voix تاعي، تقدر تبدا تهدر، préparer speech تاعك، حطو قدامك وبدا دير l'explication، chaque diapo دير لها l'explication تاعها. Voilà، كنت قاعدين تسمعوا يسمى la voix اللي كنت نهضر بها. بعد ça y est، يسمى les diapos تاعك كامل دير لهم هكذا حتى نتخلص، بعد enregistrer، enregistrer diapo تاعك هكذا تقدر تبعثها. شو des fois يصرا problème، هو مش problème، يعني la taille تاع ال fichier PowerPoint تكبر شويه باش تبعثها par email، باش l'email généralement يبعثو 25 méga، mais مش حاجه. كاين برك des étudiants ما مش متولهين الامر هذا. Donc الا كان شفت باللي ال fichier PowerPoint تاعك كبر في la taille، par exemple كيما تاعي هنا و déjà هو كبير، déjà فيه 156 méga، donc هذا ما تقدرش تبعثو directement par email. الا كان شفتو ال fichier تاعك كبر ابعثو ب Google Drive، سهله خلاص. Donc تروح تحل Gmail تاعك، اي واحد عنده Gmail، Bon، بعد ما تحل l'email تكليكي هنايا، حوس على Drive، هاي ليك Drive. بعد ما تحل Drive سهلة خلاص، هز ال fichier تاعك كيما راه هكذا ب la souris وحطو هنا، يبدا يطلعو. Donc tout dépend la taille تاع ال fichier تاع PowerPoint تاعك و en plus l'internet شحال يقدر يقعدلك. نستنى حتى يخلص، كيما هنا هما fichier لي 19 minutes، ما مش عارف، donc نستناو حتى يخلص ونكملو. Voilà، وهكذا وخلص. هاوليك ال fichier تاعكم، هاي la taille تاع ال fichier 152,8 ميجا. كي تحبوا تبعثوه كاش ما واحد، كليكيو bouton droite وديروا share، share ولا تلقاوه en français partager. Voilà، من بعد تهزو le lien هذه، copy link هذه، تهزو le lien téléchargement تاع ال fichier عندكم. برك des fois يصرا problème، تبعث ال lien هذا directement ومن بعد اللي تبعث له ما يقدرش ياكسيدي ال fichier. Donc باش تيفيتيو ال problème هذا، نتوما كليكيو على هادي change to anyone with the link، عنده lien téléchargement يقدر ياكسيدي ال fichier. بدلوها هذه، كليكيو عليها. Voilà، بعد هزو le lien هذا، تروح l'email تاعك، تبعث، تكتب l'email، par exemple نبعث لروحي هنا PowerPoint، coller le lien هنايا وبعث. هذا ما كان. Donc حتى نديكونيكتي، ها نديكونيكتي. هاني ديكونيكتيت، malgré que هاني déconnecté ما كانش، mais كي نكولي ال lien تقدر télécharger malgré que راك déconnecté. راني déconnecté، سما ال compte تاعي وانا اللي نبارطاجي ال fichier، بصح كي درتو public اي واحد يقدر يتيليشارجي. Donc تكليكي على ال fichier، download anyway، يبدا يطلع هاكيك. هذه هي، السلام عليكم.